لا إله إلا الله الملك الحق المبين محمد رسول الله الصادق الوعد الأمين لا إله إلا الله الملك الحق المبين محمد رسول الله الصادق الوعد الأمين لا إله إلا الله الملك الحق المبين محمد رسول الله الصادق الوعد الأمين لا إله إلا الله الملك الحق المبين محمد رسول الله الصادق الوعد الأمين لا إله إلا الله الملك الحق المبين محمد رسول الله الصادق الوعد الأمين لا إله إلا الله الملك الحق المبين محمد رسول الله الصادق الوعد الأمين لا إله إلا الله الملك الحق المبين محمد رسول الله الصادق الوعد الأمين اللهم اجعل أوسع رزقك علي عند كبر سني وانقطاع عمري اللهم اجعل أوسع رزقك علي عند كبر سني وانقطاع عمري اللهم اجعل أوسع رزقك علي عند كبر سني وانقطاع عمري اللهم اجعل أوسع رزقك علي عند كبر سني وانقطاع عمري اللهم اجعل أوسع رزقك علي عند كبر سني وانقطاع عمري اللهم اجعل أوسع رزقك علي عند كبر سني وانقطاع عمري اللهم اجعل أوسع رزقك علي عند كبر سني وانقطاع عمري أستغفر الله ربي من كل ذنب أذنبته عمدا أو خطأ سرا أو علانية وأتوب إليه من الذنب الذي أعلم ومن الذنب الذي لا أعلم إنك أنت علام الغيوب وستار العيوب وغفار الذنوب ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم لا حول ولا
قوة إلا بالله العلي العظيم. لا إله إلا الله الملك الحق المبين. محمد رسول الله الصادق الوعد الأمين. لا إله إلا الله الملك الحق المبين. محمد رسول الله الصادق الوعد الأمين. لا إله إلا الله الملك الحق المبين. محمد رسول الله الصادق الوعد الأمين. اللهم اجعل أوسع رزقك علي عند كبر سني وانقطاع عمري. اللهم اجعل أوسع رزقك علي عند كبر سني وانقطاع عمري. اللهم اجعل أوسع رزقك علي عند كبر سني وانقطاع عمري. اللهم اجعل أوسع رزقك علي عند كبر سني وانقطاع عمري. اللهم اجعل أوسع رزقك علي عند كبر سني وانقطاع عمري. اللهم اجعل أوسع رزقك علي عند كبر سني وانقطاع عمري. اللهم اجعل أوسع رزقك علي عند كبر سني وانقطاع عمري. اللهم اجعل أوسع رزقك علي عند كبر سني وانقطاع عمري. اللهم اجعل أوسع رزقك علي عند كبر سني وانقطاع عمري. اللهم اجعل أوسع رزقك علي عند كبر سني وانقطاع عمري. يا الله يا رزاق يا باسط يا وهاب. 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 آمين.
يا رب العالمين بجاه النبي الكريم الأمين.